كيفكم تقبشوني؟ اليوم انا يعني مو مصدقه حالي، مو مصدقه حالي من الفرحة، يعني انا مو مصدقه حالي اليوم، مو مصدقه حالي يا جماعة. يعني أنا كمان يعني مو مصدق حالي، يعني إزاي شي تكنولوجيا، يعني تكنولوجيا iPhone، يعني بقيت طول عمري هاد من سنة 2019 لل 2023 عم أحلم فيه iPhone. يعني يا جماعة iPhone 14 14، يعني أنا طول عمري هاي عم أحلم فيه. صلوا على النبي يا جماعة، يلي عينك ضيقة من هون وهون أنا شايفتك هي عم قلك. خلينا نفتحه بسم الله. wow wow، شيء يعني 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 كيف بيقول المصريين جامد جامد، والله جامد. هلا الحمد لله فتح يا جماعة ال iPhone، وقلبه تعالوا نفتحه. هلا خليني اعمل حالي عم احكي فيه، شوف اذا كيف الناس هيشوفوني. هلا يا جماعة احسن لي دق لامي وبارك لها اني جبت iPhone. الو، كيفك امي؟ باركي لي. احزري، انا هلا كنت قاعد، اجاني هيك يعني فجأة اجاني، okay اجاني iPhone 14. امي حندق بندق، هلا حندق بندق، اللي ما بيصلي على